عندك موهبة صنع الحلويات وحبيتي ديري بها مشروع صغير، لكنك خايفة تبداي parce que ما يعرفوكش الناس وتقولي بلي لازمك دراهم بزاف. كملي الفيديو هذا للاخير وصدقيني رايحة تخرجي به بنتيجة وطمأنينة وبداية مشجعه. اول حاجة حبيبتي، كي تبداي لازمك راس مال صغير وموديلات قليله. واش معناتها؟ ما تقوليش راني رايحة نبدا ال projet لازمني دراهم كبار. لا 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 لا، جميع وحده نجحت بدات بمبلغ صغير. خلاص خلاص، ابداي بموديلات انت تتقنيهم، deux trois maximum، وشري عادي، رايحة ديري petite quantité ما dépasser ش تاع 30 حبه. علاش؟ كي تبداي بالقاعدة الاساسية تاع الحلوى، نعطيك مثال: 60 grammes beurre، 100 غرام سكر ولا 300 grammes des amandes. هنا كي تخطئي رايحة تعرفي الخطا تاعك وين حصل، وكي doubler la quantité تكوني sûre من la quantité الاولى بلي ما درتيش فيها خطا. فهمتيني حبيبتي؟ والموديلات خيري موديلات انت تتقنيهم. OK، نشوفوا la deuxième méthode اللي نجحوا بها الناس. عارفي كيفاش تخيري les modèles تاعك. واش معناتها حبيبتي؟ خيري les modèles tendance، ما تروحيش ديري موديل الناس ماهمش ي demander و فيه، لانه كل عام وعنده des modèles تاعو اللي يكونوا هما tendance. خيري الموديل اللي انتيا تجيبي به ال buzz، اللي على بالك بلي الموديل هذا راهو ناجح لك 100%. ما يهمش la quantité، نعاود، ويهم la qualité. عندك modèle deux mais تصلحيهم راهم يكونوا تاعك، يعودوا يمشيو بالاسم، هذيك فلانه راهي دير الموديل هذا top. حبيبتي، كملي معايا لاخر الفيديو، راني حطيت لك les modèles tendance تاع العام هذا اللي الناس كل راهي ت commander فيهم، واللي قاعدين يخدموا les gâteaux راهم ناجحين ب les modèles هادو. وما تنسيش حبيبتي تشتركي في قناتي وتفعلي الجرس وتخلي لي تعليق و j'aime وقلب زيك انت يا حبيبتي. نكمل لك الموديل. اهم حاجة الموديل اللي تبداي به. انا نعرف بزاف بزاف بداو ب modèle deux، لكنهم بعد مرور عام ما شاء الله حققوا نجاح كبير ولاو يخدموا في six sept modèles. اهم حاجة le démarrage، كيفاش la présentation تاع le modèle تاعك اللي حيكون typiquement ليك، كيفاش ت présenter يه للناس وكيفاش تعرضيه. ثاني، ما تروحيش تتعاندي على الناس في الموديل هذاك بعد، يعني ديريه typiquement، خلي اللمسة تاعك تكون spéciale، الحشو يكون مبدل، الزينة تكون مبدله، يعني حاجة تكون spéciale تاعك. même هزيتي le gâteau فلاني الناس كل راهي دير فيه، انت خلي اللمسة تاعك باينه، يعني لمسه قادرة حتى اللمسة تاع البساطة mais تكون تميزك. ثالث اهم نقطة واللي هي تعتبر 50% من نجاح تاعها، انك تعرفي كيفاش تسوقي لخدمتك. دوكا نشوفوا باللي 50% من نجاح تاع المشروع هو تسويق للمشروع او للخدمة تاعك. لازم حبيبتي تكون عندك صفحة على الفيسبوك أو على الانستغرام، ولا إذا حبيتي تنعتي للناس كيفاش يخدموا les gâteaux تكون عندك قناة في اليوتيوب ومن بعد هما يديروا عليك les commandes، كيما تحبي. لازم تاني تعرفي كيفاش توصلي. مثلا عندك وحده من العائلة تاعك عندها صفحة كبيرة على الفيسبوك، تمدي لها quantité، une boîte bien présentée تاع le gâteau تاعك، وهي تسوق للخدمة تاعك وت taguer ك. اذا قدرتي توصلي لل instagrameuse، pourquoi pas، هي ثاني تسوق للخدمة تاعك وتفهمي معاها وت taguer la page تاعك. يعني هذه حاجة مهمة بزاف بزاف بزاف، لازم تتولهي لها، لازم تعرفي كيفاش تسوقي. الهدف الاول ما يهمش la quantité قد ما تهم la qualité وكيفاش توصلي للناس. même جات commande زوج ما يهمش، même لازم تعرفي كيفاش هذيك la commande كيفاش تخدميها باتقان، لانه la commande الاولى هي اللي راح تمشي عليك. عليها قلت لك بداي ب modèle deux maximum، ما تطلبش راس مال لانك رايحة تسوقي لخدمتك وتشهريها. ثالث اهم نقطة اللي لازم تنتبهي ليها بزاف، سامحيني الرابعة هذه على ما اظن هي الرابعة نقطه، خلي اللمسة traditionnelle في الكاطو تاعك، لانه لاحظنا باللي العين تاكل قبل الفم. اللمسة traditionnelle اللي راح لاحظناها في الاونة الاخيرة انعدمت، لكن الحمد لله في هاد العامين الاخرين كاين نساء ورجال ما شاء الله وقفوا على هذا التراث الموروث اللي ورثناه على جدودنا، وعاودوا رجعوا ال gâteau traditionnel. حتى نشوفوا بلي في les commandes الناس عاودت ولات le gâteau traditionnel، يعني حاجة traditionnelle ما تلبزيش فيها بزاف، يعني خلي اللمسة. même حبيتي ديري décoration ولا une petite، ما تحرفيش هذاك le gâteau، toujours tu gardes اللمسة traditionnelle تاع le gâteau تاعك اللي الناس راهي تحبها. و même الناس لاحظناهم بلي ما عادوش يميلوا بزاف les gâteaux تاع طبقه فوق طبقه وكريم فوق crème، non. ودوك كملي معايا الاخير، رايحة نعطيك les modèles tendance تاع العام هذا اللي الناس كل عاد تكومونديهم ويحبوهم بزاف. اول حلوة تقليدية وهي طمينه اللوز، عاد demandée بزاف بزاف في الاعراس والمناسبات. كاطو اللي رجع تاع بكري وزمان هو كاطو التومه والكفته، الله الله عليه، عاود رجع. شباح الصفراء مشروع ناجح جدا، راح تلقاي الوصفة تاعها بال détail في القناة تاعي. مشوك الباي، الله الله، هذا تاع بكري تاع البايات، ايضا عاود رجع بقوه، اني خليت لكم الوصفة ايضا تلقاوها في القناة تاعي. وبوراك الرنة ما نساوهش، ايضا راهو عاود رجع بقوة في المناسبات. مشروع ناجح تحبي تبداي به les dattes fourrées، كاين اللي تبدا لك غير ب les dattes fourrées، ديري الاسم تاعها ومن بعد تلونسي deuxième، troisième، مشروع ناجح. و les mignardises tunisiennes، donc ما نساوش اشقائنا في تونس، نحييوهم. Les mignardises عادوا يخدموهم تاني بقوه. بداي les mignardises تاع les moules sont faciles، اذا حبيتوا الوصفة نحطها لكم في القناه. حبيباتي، اذا عجبكم الفيديو ما تنسوش تخليو لي j'aime، والى الملتقى ان شاء الله في الفيديو القادم.